يوم الجمعة من الأسبوع الرابع من الخماسين المقدسة، ظهور مجد الله العظيم. أظهر مجدك يا سيدي في قلبي، وفرحني بحلولك وظهورك، فأخبر برحمتك في الغدوات، وأثبت في مسكني، وتطرد عني خمير الرياء والكبرياء، ونعمتك تنمو في قلبي، وأصير شبهك، وأغلب بك روح الظلمة المحيطة بي، وأشبع بحبك السماوي ومجد نعمتك، وأرتوي بحبك، وأعرفك حقا، وأمتلئ بحبك، لأني أراك وجها لوجه. ربي يسوع، أخرج الخشبة من عيني حتى أراك. اذكرني متى جئت في ملكوتك، واملأني برجاء القيامة والنعمة الآتية عند مجيئك. املأني من شوق محبتك الحقيقية، اسكب روحك القدوس في قلبي بكل غنى يا محب البشر.